هالو لويتا في جيتس، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا بينا بحلقة جديدة وفيديو جديد ونقول الو. وهنتكلم النهاردة على الالتا العمر. يلا بينا لوز جيتس. وزي ما اتفقنا عشان نسأل على اي حاجة في طريقتين، يا اما الفورمال اللي هي الطريقة الرسمية اللي بنستخدم فيها ضمير حضرتك زي، اللي هي احمد فراو محمد او فراو مارو انزوفايتر، يا اما الطريقة الغير رسمية الانفورمال فراغن اللي بنستخدم فيها ضمير دو انت، بقول احمد على طول او مارو على طول. طيب الفورمالا فراغن لو عايز أسأل أسئلة رسمية هقول إيه؟ هقول wie alt sind Sie؟ wie alt sind Sie؟ يعني كيف عمرك أو ما عمرك؟ wie alt sind Sie؟ طيب لو عايزة أقول informelle Fragen فهقول wie alt bist du؟ لو حد في عمرك وانتوا يعني مثلا في نادي في حفلة في مدرسة وقريبين كده من بعض، ممكن تقول له ضمير دو عادي، فهتقول له wie alt bist du؟ wie alt bist du؟ يعني عمرك قد إيه؟ عندك كام سنة؟ طيب بنجاوب ازاي؟ بقول ich bin bla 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 Jahre alt. Ich bin مثلا 25 Jahre alt. Ich bin 16 Jahre alt. Ich bin 80 Jahre alt und so weiter. بقول ich bin أنا لدي أو أنا عندي، وبقول السنة وبعد كده Jahre alt يعني سنة عمرية. زي في الإنجليش I am مثلا 12 years old. نفس الطريقة أنا عندي مثلا 25 سنة وهكذا. يبقى تاني نراجع مع بعض. هنقول السؤال سواء بطريقة فورمال أو informal وهنقول الإجابة. يلا بينا. Wie alt sind Sie? Ich bin 25 Jahre alt. Wie alt bist du? Ich bin 16 Jahre alt. Und das ist alles für heute. ده كان الحلقة بتاعتنا النهاردة، والسؤال اليوم اللي هتكتبوا لي إجابته في الكومنتارة Wie alt bist du? Wie alt bist du? عندك كام سنة؟ يلا بينا. Und das ist alles und bis zum nächsten Mal. Ciao und tschüss.